Hello everyone, welcome back to our channel. النهارده هقول لكم رد فعل توفيق لما شاف بابا لأول مرة في المطار. لو انتوا فاكرين ان الفيديو ده هيكون رومانسي او هيكون فيه بقى مشاعر واحمد ومنى وانه اخيرا بنرجع نتقابل تاني بعد كام سنة بسبب الفيروس اللي كان مانع العالم كله انه يتواصل، فالفيديو ده مش عشانكم. يا ميلة بختك يا ميار. كواحدة بتحب تتفرج على برنامج 90 days ودايما بيبقى فيه كابلز وبيبقوا كل واحد فيهم في بلد وبعدين يتقابلوا تاني بقى وتلاقيهم في المطارات عياط واحضان ورومانسيات بقى عمالة تطير في الجو. كنت عمالة بقى اتخيل اوعى توفيق بقى هندي، فانا بقى متخيلة كل اللقطات الافلام اللي انا شفتها في حياتي، بس الحقيقة ما كانتش كده خالص. عشان نوصل اصلا لصالة المطار قعدنا نلف كتير جدا لدرجه ان انا فرحت. الاول رحنا مشينا على الجي بي اس توهنا وخرجنا تاني بره المطار، رجعنا تاني مشينا على اليوفط توهتنا، بعدين ابتدينا نسال الناس وصفوا لنا صاله، فضلنا واقفين عند الصاله دي والناس تخرج بقى ويجروا اهاليهم وعياط وانا اتاثر واعيط، وخلاص كل الناس خرجت وكل الرحلات خرجت واحنا بس قاعدين. انت ضحكت عليا ومش جاي ولا ايه؟ بعدين فقلت اروح اسال الراجل اللي بيبقى معاه كشف فيه كده الطيارات هتوصل في انهي صاله، فقال لي هو انت بتسالي على طيران؟ قلت له الطيران اللي جاي من الشارقه. قال لي لا ده مش هنا خالص، ده في المبنى القديم. طلعنا نجري لان احنا كده كنا اتاخرنا على ميعاد نزوله، وانا كل بقى اللي جه في دماغي ان هو واصل في مصر ومش هيعرف يتوصل معانا وهيبقى واقف ومش عارف يعمل ايه. طلعنا نجري ورحنا لقينا ان المبنى القديم هما ثلاث صالات، فاحنا مش عارفين هو نازل في صاله واحد ولا اتنين ولا تلاته، ومش مكتوب في التيكت ومش عارفين اي حد، محدش بيقول لنا. فبابايا كان في الباركينج وقال لنا انتوا عندكم اهي صاله واحد صاله اتنين صاله تلاته، انزلوا برجليكوا اسالوا هو جاي فين. لقيناه هيجي عند كانت صاله واحد تقريبا. سبحان الله الطياره اتاخرت، فهيجوا يعني اتاخروا شويه في النزول، فعادي لسه محدش نزل لسه في الاجراءات، وبعدين هيجيبوا الشنط ويخرجوا. فقلت الحمد لله. واقفه بقى وانا واقفه وموقفه ميرنا اختي بقول لها هو بقى هيبقى خارج من الباب ده وانا واقفه في الباب ده، انت بقى تصورينا من اللحظه دي تجيبي كل الرومانسيه وهي واخداها على قد علي. طيب ماشي، وماسكه الكاميرا ومظبطين، احنا عمالين نستنى مفيش. بعدين ابتدت الناس تخرج مفيش، وعائلات تخرج ولا الهوا، والجو حر والكمامه خانقه. يعني مش مشكله، كانت واقفه جنبي ست هي كمان اختها جايه على نفس الطياره، قلت لي ما تقلقيش هي الطياره اتاخرت وكذا طياره اتاخرت من المطار هناك فهياخدوهم بالترتيب. ووقفنا نرغي وبعدين انت بقى واقفه ليه هنا؟ قلت لها بس انا خطيبي جاي وما شفناش بعض بقالنا كام سنه. الله. واخيرا ظهر توفيق في الافق وابتديت اشوفه وداخل وانا بقى ايه جاري بقى عماله اشاور له هاي مش عارفه ايه ولا هو. فالست تقريبا اتحرجت لي قالت لي بقول لك ايه يا حبيبتي ما تقلعي الكمامه اصل هو مش هيعرفك بيها. قلت لها اوكي يا طنط. فقلعت فعلا الكمامه وقعدت اعمل هاي تاني، ما حدش عبرني برضه. هو شافنا مخرج ولا ايه؟ انزلي انا جوزة دي شافك مش هيك مقابلة المطارات لا الكمامة تقريبا مش هيك الكمامة هو ما شافناش اصلا. انا حاسه كده مش مشكله، اتمنى يمكن هو مش شمس وزاويه الشمس جايه مع مش عارفه ايه فمش شايفني كويس. يلا مش مشكله، تعالي اقفي انتي الناحيه التانيه وانا هروح مكان المنزل متصورين. قالت لي اوكي يا ماما. وقفنا بقى وبعدين التصوير عشان كان في واحد امن فكان مانع التصوير فما صورناش، وعموما ما فرقتش كتير ان هو صورتناش. نزل وقف قصادي وبس. الشنط وقعت، طلع الشنط حطها تاني على العربيه. بعدين هو بابا فين؟ قلت له وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته، يعني مش هنسلم مش هنقول هاي. قال لي هاي. قلت له هاي ماشي هاي. فبابا فين؟ قلت له بابا قاعد في العربيه هناك مستنيك. تمام ماشي. وطبعا ميرنا اختي فاطسانه على روحها من الضحك والست شايفاها من بعيد، يعني دي ناقص تقول لي واثقه ان خطيبك مش خطفاه. بعدين بقيت ماشيه. طب اي حاجه طيب اي قولي عامله ايه، اخبارك ايه، اخبار الجو ايه، اي حاجه خالص. رحنا بتجيبي لي
بابا هيكون في العربيه. ايوه اكيد في العربيه، يعني ما راحش في حته، هم مستنيين هناك في العربيه. واحنا ماشي، قلت له بقول لك ايه، يعني لما تشوف بابا سلم عليه، بلاش تعمل زي ما عملت معايا. يقول لي لا لا طبعا طبعا. وكان مركز قوي. وبعدين كل ما نقف الشنط تقع ونرجع نحط الشنط تاني لحد ما اخيرا وصلنا لبابا. ده اللي كان عمله فيا لما شافني، وده اللي عمله لما شاف بابا. They're cute. طبعا شفتوا الفرق ما بين لما تقابل معايا ولما تقابل مع بابا. وحقيقي ان انا كنت مبسوطه جدا ان هما من اول لحظه شافوا فيها بعض حضنوا بعض وسلموا على بعض كويس. وطول الطريق من المطار لحد ما جينا هنا اكتوبر وهما بيرغوا وبيتكلموا مع بعض، ده كان شيء بسيطني جدا. وهو كان يعني مبرره للقلبه اللي اتقلبتها دي ان هو كان مكسوف جدا، وكان مش عارف بابا هيكون فين، وخايف انه يعمل اي تصرف بابا يفهمه غلط او انه تتعقد الامور بزياده. عايزين تشوفوا فيديو الخطوبه، احنا كنا عاملينها نص مصري ونص هندي، اكتبوا لي تحت في الكومنتس وهعملها لكم الفيديو اللي جاي. ولو عندكم اي سؤال بخصوص الهند ومصر اكتبوا لي برده في الكومنتس وهحاول ارد عليكم فيه. وما تنسوش تعملوا لنا فولو على تيك توك وعلى انستجرام. ولحد ما اشوفكم المره الجايه، سلام.